أنوار أنمر مواجه الكارثة. صباح الخير سجيا. صباح النور سمൃതി. هل لن تشعر الملأ الآن؟ نعم سمൃതി. أنا مندكي الآن. إن ساعة السابعة صباح الآن. يا سمൃതി رجلك قادمون. سجيا هل أكملوا جيش بناء الجسد؟ سمൃതി يقول الجيش إن بناء الجسد سيكتمل عند الظهر. سجيا كيف تعبروا نحر الآن؟ سمൃതി جسر مشاة بناء الجيش عمليات الإنقاذ من هذا. سجيا ومن هم الوزراء هناك؟ سمൃതി أربعة وزراء يهيمون هنا. المزراء محمد الرياض के राजन और केलू व शशीन्द्रन मौजूदुन هنا. سجيا هل نعرف عدد الأشخاص الذين ماتوا في الكارثة؟ سمൃതി المعلومات رسيمة إلى أن من أكثر من 300 شخص قد ماتوا حسنة الآن. سجيا هل سمعت؟ سمൃതി كل. سجيا هل بعثوا عن الموت حتى اليوم يحدث؟ سمൃതി البعث جرى يوما JCB. سجيا الآن يتحدث الوزير كيراجن. شكرا جزيلا. عفوا سمൃതി أنا سجيا പാർവതി من شورالملا مندكي مع المصور أبيشيك. شكرا لكم.